Bonjour mes élèves, on va continuer l'électricité avec le courant électrique continu. Nous avons déjà vu les dernières séances le circuit électrique simple. Nous avons vu le montage, nous avons dit qu'on a le montage en série et le montage en parallèle. On va continuer cette fois avec le courant électrique continu. C'est quoi le courant électrique continu? بالعربية هو التيار الكهربائي المستمر. Quelles sont les sources du courant électrique continu؟ من كيجينا هاد التيار الكهربائي المستمر. Donc le courant électrique continu peut être fourni par soit le batterie. كتعرفوا الباتري ديال السيارات كيعطينا un courant كنسميوه courant électrique continu. On a par exemple les piles soit cylindriques ولا les piles d'une montre ولا هاد les piles هادو كاملين كيعطيونا un courant électrique continu. إلا لاحظتوا هنايا كاملين هاد les sources هادو فيهم plus et moins حتى هادو هاد الجهة الأولى فيها plus ومن تحت فيه moins. Donc كاملين les générateurs qui nous donnent un courant électrique continu كيكون فيهم les signes plus et les signes moins. D'accord? أي générateur فيه le signe plus ou le signe moins هذاك le courant اللي كيعطي لنا كنسميوه un courant électrique continu. غادي نشوفوا من بعد شنو هو le courant électrique continu. D'accord? Donc la pile soit cylindrique, soit la pile d'une montre, soit les batteries sont des sources de courant électrique, sont dites aussi des générateurs de courant électrique continu. Donc كنسميوهم des générateurs يعني مولدات كهربائية مستمرة. كاع اللي فيه tous les sources qui contiennent le pôle positif et le pôle négatif كنسميوهم des générateurs de courant électrique continu. يعني داك الكهرباء اللي كيعطيوه لنا كنسميوه un courant électrique continu. Est-ce que c'est clair? Donc هاد les générateurs كاملين اللي كيعطيونا un courant électrique continu ملي كنبغيو نرسموا un circuit électrique simple حنا شفنا المره الفايته باش كنرمزوا لهم. Le générateur de courant électrique continu est symbolisé par deux pôles différents. كنرمزوا لهم بهذا الرمز هذا هو الرمز ديالهم. D'accord? كاع اللي فيهم pôle positif et pôle négatif, d'accord, كنسميوه كداك لو كورون اللي كيعطيوه لنا كنسميوه un courant électrique continu. D'accord? كنسميوه un courant électrique continu. وهادوك لي جينيراتور اللي كيكون فيهم بلس اي لا سيني بلس et la سيني موان باش كنرسموهم في ان سيركوي الكتريك سامبل هذا هو الرمز ديالو. هذا هو دونك باش كنبغيو نرسموه كنديرو فوالا هذا هو الرمز ديالو. هذا اللي كيكون طويل كنديرو له بلس وهذا اللي كيكون باراليل معاه قصير كيكون لا سيني موان. بزاف ديال التلاميذ شفتهم ملي كيبغيو يرسموا لا بيل كيديروا لها بحال هكذا. هذا رسم خاطئ. ها هي لا بيل اللي فيها بلس اي موان كنديروا لها بحال هذا الشكل هذا بلس موان. داكوغ لا سيني بلس اي لا سيني موان. هادو كنسميوهم كاع لي جينيراتور اللي فيهم بلس اي موان كنسميوهم دي جينيراتور دو كورون الكتريك كونتينيو. دونك كيعطيونا ان كورون الكتريك كونتينيو. هذاك لو كورون اللي كيعطيوه لنا داك لو كورون الكتريك اللي كيخرج لنا من هذا لو جينيراتور اللي فيه بلس اي موان كنسميوه ان جينيراتور ديزولي ان كورون الكتريك كونتينيو. وباش كنرمزوا لهذا لو كورون الكتريك كونتينيو دونك اون سيمبوليز le courant continue soit par la lettre, les deux lettres DC, كنرمزوا له DC ولا بالرمز يساوي. يعني هادو لي جينيراتور اللي كيعطيو لنا لو كورون الكتريك كونتينيو هذاك لو كورون اللي كيعطيوه لنا كنرمزوا له سوا بالدي سي ولا كنرمزوا له بايغال يعني او هذا ولا هذا. دائما مثلا الا مشيت لابيل دايره بحال هذا الشكل هذا فيها بلس موان ديزولي دونك فيها بلس موان دونك كتعطيني ان كورون الكتريك كونتينيو. غادي نجبر مكتوب فيها
لتحت في دوك المعلومات غنجبر نكتب فيها سوا دي سي ولا كتبين فيها ايكال. شنو كتعني؟ كتعني بلي هذا الجينيراتور كيعطيني ان كورون الكتريك كونتيني. داكور؟ دونك الجينيراتور اللي كيعطينا الكهرباء، في لو سيركوي كنرمزو وكيكون فيه زائد وناقص، كنسميو ان جينيراتور دو كورون الكتريك كونتيني، كنرمزو له بهذا الرمز هذا. وداك الكورون اللي كيعطيه لنا كنسميوه ان كورون كونتيني، وكنرمزو له سوا بالدي سي سوا بايكال، يعني كنديرو اما دي سي ولا يساوي. داكور. Maintenant, on va essayer de voir les propriétés du courant électrique continu. Ainsi, nous voyons d'or le courant électrique continu. Nous voyons le sens ديالو, le sens conventionnel du courant électrique. On va نشوفوا المنحة ديال التيار الكهربائي في le courant continu. Donc, on va essayer de faire une expérience. Voilà l'expérience. On a une pile. هاد la pile فيها le borne positif et le borne négatif. D'accord. On a un interrupteur. Maintenant, il est ouvert. On a un moteur. Moteur, محرك كيدور. D'accord. On a une lampe. Donc, on a لاحظوا عندي هنايا هذا فيه plus et moins. Donc, شنو كيعطيني un courant électrique continu. دابا بغينا نشوفوا le sens ديال هاد واش عنده غير واحد لو سونس ولا عنده بزاف ديال لي سونس. داكور. واش عنده غير واحد المنحة ولا بزاف ديال المنحة. Donc on va essayer de fermer. Voilà, maintenant عندي هنايا la lampe brille. لاحظوا هنايا غادي نركزوا على هاد لو موتور. هذا هو المنحة ديال الدوران ديالو، كيدور بحال هاد الشكل هذا. داكور. مفهوم؟ دابا غادي نيسايي دانفيرسي لي بورن، غادي نحاولوا نقلبوا هاد لي بورن، نجيبوا بليس هنا والموان بلاصه البليس، يعني ها هو لاحظوا. دابا قلبنا. دابا لاحظوا هنايا لو سونس ديال لا روتاسيون ديال هاد لو موتور، الا عندي ان سونس ولا عندي لانفيرس ديال قبيله، يعني من كنقلبوا هاد لي بورن ديال لا بيل كيتقلب لنا حتى لو سونس ديال لو كورون الكتريك، حتى لو سونس ديال لو روتاسيون ديال الموتور، يعني كيتقلب حتى المنحة ديال الدوران، يعني ما بقاش نفس المنحة. لاحظوا هي هنايا غادي نقلب. لاحظوا هنا المنحة واش غادي يبقى نفس المنحة، كيتقلب. ها اون فوا كنقلب كيتقلب المنحة. دونك من هنا كنستنتجوا بان هاد لي جينيراتور اللي فيهم بليس و موان عندهم غير واحد لو سونس ديال لو كورون الكتريك، عندهم غير واحد المنحة، لحقاش ملي كنقلبوا لي بورن ديال لابيل كيتقلب حتى المنحة. داكور. غادي نشوفوا من بعد المنحة مين كيمشي من إلى. D'accord. Donc voilà, nous avons réalisé deux montages. Premier montage هو هذا، و deuxième montage هو هذا. كنا درنا هنا لاحظوا درنا l'inverse ديال في هاد لي بورن هادو. هنا درنا بلس منا و موان منا، هنا درنا العكس موان بلس. لاحظوا من كنقلبوا كيتقلب لنا حتى المنحة ديال الدوران، لو سونس دو روتاسيون دو موتور. هنايا كيكون افيك ليغوي ديال مونطر كيكون مع عقارب الساعة، هنا كيولي عكس عقارب الساعة. يعني هنايا كنستنتجوا بان لو كورون الكتريك عنده غير واحد لو سونس الكتريك. دونك نديرو واحد لوبسيرفاسيون. à chaque fois on inverse le branchement aux bornes du générateur, on observe que le sens de rotation de moteur s'inverse. Donc اللي داكشي اللي قلنا ملي كنقلبوا لي بورن كيتقلب حتى المنحة ديال الدوران. داكور. دونك l'interprétation, l'inversement du branchement influence, يعني كيأثر sur le sens de rotation. غير كنقلبوا كيتأثر لنا حتى لو سونس ديال الروتاسيون. كان باغ اكزومبل كان كيدور بعقارب الساعة ولا كيدور العكس ديال عقارب الساعة من قلبنا لي بورن. داكور. Ce qui prouve que le courant électrique sort du générateur à un sens de circulation. Donc le courant électrique اللي كيخرج لنا من الجينيراتور اللي فيه بلس و موان عنده غير واحد المنحة. غادي نشوفوا من بعد نستنتجوا شنو هو المنحة ديال لو courant électrique. D'accord. Donc pour la conclusion, le courant électrique a un sens qui dépend de branchement des bornes positives et négatives du générateur. Donc le générateur اللي فيه plus ou moins عنده غير واحد المنحة، عنده seulement واحد لو سونس. دونك دائما لي جينيراتور كي كونتين بليس او موان داك لو كورون اللي كيعطيو لنا كنسميوه ان كورون الكتريك
continu. Ou le courant électrique continu عنده un seul sens, عنده غير واحد المنحة. C'est clair? Maintenant, on va essayer de voir quel est le sens du courant électrique. غنحاولوا نشوفوا شنو هو المنحة ديال هذا le courant électrique. On va essayer de faire une deuxième expérience. Donc بهذه la deuxième expérience غادي نستعملوا واحد المركب انتم عندكم دابا جديد غادي تشوفوه اول مره كنسميوه le dipôle. Donc on réalise un circuit électrique simple comporte un générateur, une lampe et une diode de symbole. هذا هو le symbole ديال le diode. داكور كنرمزوا له بهذا الرمز هذا. لاحظوا هنا عنده بحال واحد لا فلاش وهنا عنده واحد الخط. داكور شنو هو الدور ديال هذا لو ديود علاش كنديروه لو ديود ايت ان ديبول يعني ديبول عنده جوج ديال المدخل والمخرج ديال هو كنديروه كنربطوه بجوج اسلاك ديال الكهرباء داكور ne conduit le courant que dans un seul sens c'est le sens passe indique par la flèche donc يسمح مرور التيار الكهربائي في واحد المنحة داكور باغ اكزومبل عندي هنايا هاد لا فلاش يعني المنحة غادي يقدر يفوت غير من هذا الاتجاه هذا الا جا منا ما غاديش يخليه هذا الخط يفوت داكور دونك يتبع غير لا فلاش دونك ملي كنركبو هنايا الا درتو في هذا الاتجاه يعني غادي يفوت غير التيار اللي جاي من هذه الجهه منا اما لو كورون اللي جاي منا ما غاديش يخليه يفوت دونك il permet le passage de courant électrique dans un seul sens d'accord donc on va essayer de voir l'expérience donc لاحظوا هنايا عندي هنايا une pile فيها بلس موان عندي هنايا الديود وعندي هنايا لامب عندي دو فوا عندي عاود هنايا ميم شوز دونك لاحظوا هنايا في هذه الحاله عندي لا لامب il ne brille pas mais dans ce cas la lampe brille يعني هنا لا لامب ما خدماتش ولكن هنايا خدامه لا لامب غادي نحاولوا نفسروها لاحظوا هنايا عندي هاد لا فليش يعني كيسمح للتيار اللي كيجي من هذا الديود كيسمح دابا راه هذا هو السهم ديالو كيسمح غير التيار اللي جاي منا شكون اللي التيار اللي جاي منا جاي من لو بول نيجاتيف دابا التيار اللي جاي من لو بول بوزيتيف ما كيخليش يفوت دونك حنايا غادي نشوفوا غير واش التيار كيجي من لو بول نيجاتيف لاحظوا كون كيجي التيار من بول نيجاتيف غادي يفوت لا لامب وغادي تشتغل لا لامب ولكن حنايا هنايا كيبين لنا بان ما كاينش شي تيار il n'y a pas un courant qui vient de borne négative d'accord ولكن هنايا لاحظوا دابا كيسمح التيار il permet le passage du courant électrique اللي كيجي لنا من لو بورن بوزيتيف هنايا لا لامب البري دونك التيار كيمشي لنا من لا بول بوزيتيف كيمشي عند لو بول نيجاتيف وما يقدرش يدير العكس هو لاحظوا واش يقدر يمشي التيار من لو بول نيجاتيف لو بورن بوزيتيف لا اذا هنايا لاحظوا ما كاينش التيار اللي كيمشي من لو بورن نيجاتيف لو بورن بوزيتيف علاش لان ملي درنا هاد لو ديود كيخلي فقط التيار اللي كيجي من لو بول نيجاتيف ولكن هنايا ما كاين حتى تيار كيجي من لو بول نيجاتيف هذاك الشيء ما اشتغلاتش لا لامب دونك le sens du courant électrique a un seul sens, c'est du borne positif vers le borne négatif. Le sens du courant électrique du borne positif vers le borne négatif. Donc, la lampe brille lorsque le sens du courant électrique qui la traverse correspond au sens de la flèche du symbole de diode. On dit que le diode est passante. Donc, هنايا فوقاش كتشتغل la lampe si on a داك لو ديود ها هو نرجعوا هنايا للتجربه ملي كيكون كيسمح لنا التيار اللي كيجي من لو بورن بوزيتيف اما ملي كيكون التيار من بورن بوزيتيف يعني ما كاين حتى التيار فقط كيجي من لو بورن بوزيتيف وكيبقى يدور في هذا الشكل داكوغ donc conclusion par convention à l'extérieur du générateur le courant électrique continu circule en sort du pôle positif et en entrant par le pôle négatif. Donc, المنحة ديال التيار الكهربائي هو من القطب الموجب للقطب السالب. Le sens du courant électrique dans un circuit électrique continu, le sens c'est de borne positive vers le borne négative. هذا هو المنحة ديال التيار. D'accord? Donc, المنحة ديال التيار كيمشي du borne positive vers le borne négatif. D'accord? Donc, on le symbolise le sens conventionnel de courant électrique dans un circuit par des flèches. Donc, on va dire le symbole, le circuit électrique. Ou bien, le sens,
كنديروا بان لو كورون الكتريك كنديروا واحد السهم كيبينوا بان كيمشي من لو بول بوزيتيف فيغ لو بورن. فوالا هنايا عندي ان جينيراتور فيه باغ اكزومبل بول بوزيتيف بول نيجاتيف. دونك مادام كاين بول بوزيتيف بول نيجاتيف يعني كاين واحد الكورون كونتيني. هنايا عندي لا لامب. دابا فين غادي يكون المنحى ديال التيار؟ المنحى ديال التيار غادي يكون دي بول يعني غادي يمشي من لو بول بوزيتيف. كنديروا دي فليش باش نبينوه انه كيمشي من دي بول بوزيتيف فيغ لو بول نيجاتيف. كنديروا غير واحد الفليش هنايا، كنزيدوا كاع الا بغينا في كل خيط نديروا هنايا هنا وهنايا. دونك ها هو كيمشي من دي بول بوزيتيف فيغ لو بول négatif, le du borne positif vers le borne négatif, d'accord? Donc c'est la première partie de cette séance.